في ناس كثير بتسألني إنه هي دايرة تبدأ في صناعة المحتوى وما عارفة إنها تشتري كاميرا احترافية تصور بيها ولا تصور بكاميرا التلفون. في الفيديو ده تعالوا نتعرف مع بعض عن أي ميزة بتقدمها لنا سواء كانت الكاميرا الاحترافية ولا كاميرا التلفون. الكاميرا الاحترافية أيا كان نوعها شنو هي بتديك فيديو جودته عالية جدا، وبتقدر تتحكم في شنو في الجودة بتاعت الفيديو، بتقدر انه تطلع حاجة ومحتوى جميل من ناحية بتاعت صورة يعني تمام. لكن عموما انه المعدات دي غالية، انت كمبتدئ او صانع محتوى مبتدئ عشان تشتري كاميرا زي ده غالية جدا. الحاجة الثانية الكاميرا دي بس براها هي ما بتصنع لك محتوى، داير تقدم محتوى مثلا ميديا فيديو مثلا تمام، انت بتحتاج لكاميرا، بتحتاج لسيبيا، بتحتاج لماي بتاع كاميرا، والثلاثة حاجات دي الأرخص حاجة فيهم السيبيا تمام. فالمايك حيكون أغلى من المايك بتاع التلفون، والسيبيا غالية والكاميرا أغلى حاجة فيهم. بعد ذاك قيس على ذلك نوع الكاميرا ونوع العدسة اللي داير تصور بيها شنو وتفاصيل كثيرة جدا. الحاجة الثانية الكاميرا التلفون، أخونا كاميرا التلفون يعني ظريفة وتقدر تقدم لك الحاجة اللي أنت دايرها. كيف الكلام ده يا حميدة؟ أنا مبتدئ يا دوب في المجال تمام. كاميرا التلفون انا بالنسبه لك يا حميدان وده رايي الشخصي بتكفي. كاميرا بتكون يعني جودتها كويسه، بتطلع لك صوره كويسه وفيديو كويس، دي حاجه اولى تمام. لكن يا جماعه المشكله الحقيقيه اللي بتكمن لاي صانع محتوى ما المعدات اللي هو بيصور بيها، بتكمن في نوع المحتوى اللي انت بتقدمه. انت بتقدم ياتو محتوى بتقدمه بياتو طريقه، الطريقه اللي بتقدم بها المحتوى هي اللي بتحدد انك انت تشتري معدات احترافيه او تستمر خلينا نقول في المجال ده ولا لا. كيف الكلام ده يا حميدان؟ انا دائما بقول للناس انه انت قبل ما تبدا تصور او تبدا تنشئ قناه على اليوتيوب او غيره من المنصات، اسال نفسك سؤال: انت داير تقدم للناس شنو؟ الناس بتستفيد منك شنو؟ فانت لو ما عرفت الحاجه دي صدقني حتلقى نفسك انت لا في دائره مغلقه وما بتقدر شنو تثبت الحاجه واحده. انت اسال نفسك سؤال دائما: انا بعرف شنو؟ يعني مثلا اكتر حاجه بحبها شنو؟ الرياضه، الطباخه، السياسه، في علم معين من العلوم، انا مثلا طب خير وهندسه، الحاجه اللي انا ببدأ فيها وبقدر انه شنو اتكلم فيها فتره طويله جدا، خليها تكون محتواك تمام. الحاجه الثانيه طريقه تقديمك للمحتوى، لازم تتعلم كيف انك تقدر توصل المعلومه للناس بطريقه شنو مبسطه ومن غير لف ودوران. في حاجه برضه مهمه جدا الناس لازم تنتبه لها، اللي هي شنو؟ اللي هي انك يعني لازم تتعود على الكاميرا. يا اخوانا دي من اصعب الحاجات اللي بتواجه اي مبتدئ بتاع صانع محتوى، بتخاف من الكاميرا. والحاجه دي انا قد تواجهني كتير جدا مع ناس لما انا اجي اصور معاهم او ده قدامهم اي شغل بتاع تصوير، لما تقول لي تعال نصورك تلقاه بيتكبكب وبيعرق وما عارفه تفاصيل كتير جدا. فانت لازم تصاحب الكاميرا دي تمام، تقدر تتكلم معها بكل اريحيه. حلو. انا لحد الان لي فتره طويله جدا بقدم في المحتوى، لكن صراحه انا لسه بيني وبين نفسي حاسس والله لسه في خوف بيني وبين الكاميرا، لسه ما تعودت على يعني زي الناس. فانت كمبتدئ لازم تتعود على شنو؟ على الكاميرا. دي حاجه مهمه جدا. نلخص كلامنا ده: اول حاجه قلنا نحن انت ما محتاج لكاميرات او معدات احترافيه. الحاجه الثانيه انت لازم تحدد محتواك يكون شنو. الحاجه البعديه لازم تصاحب الكاميرا. والحاجه الرابعه والمهمه جدا كيف تقدر تتعامل مع تطبيقات المونتاج. الحاجات دي بسيطه جدا وما صعبه، داير منك انك تحضر لك فيديوهين او ثلاثه في اليوتيوب تقدر تتعلم منها. انا حاليا الشيء اللي قاعد اعمله كله في الميديا ده والله اتعلمته من اليوتيوب تمام. اتعلمت كل تطبيقات المونتاج من اليوتيوب، اتعلمت تطبيقات الفوتوشوب من اليوتيوب، اتعلمت التصوير ده ذاته من اليوتيوب. فانت حاول احضر لك فيديوهين ثلاثه كيف تقدر تصمم، كيف تقدر تصور، تلقى نفسك انت مع مرور الزمن بقيت شنو؟ بقيت معلم. فبس يا فرد انت ما محتاج انك تشتري كاميرا احترافيه في البدايه، اشتريها بعد ما انت تلقى نفسك شنو؟ يعني قدرت ثبتت نفسك في المنصه، قدرت انك تعامل جمهور، بعد ذاك ممكن شنو؟ تجود على اساس انه تقدر شنو؟ تصور صوره احترافيه. ختاما اهم حاجه في صناعه المحتوى او في تصوير الفيديو عموما، لازم تهتم بالصوت. الصوت دي من اكثر الحاجات المهمه، حتى لو كانت الصوره ما واضحه الصوت اهم من الصوره. كيف؟ فالليله الزول اللي بيجي بيحضرك ده
مما يفتح الفيديو كده يلقى الصوت فيه شخشخه، الصوت ما واضح، الصوت فيه مشكله، بيطلع طوالي بيخليك ما فاضي ليك، دي ضوضاء ما محتاج الحاجه دي. فانت حاول بقدر الامكان اهتم بشنو، بجوده الصوت. اشتري لك مايك كويس، تقدر تسجل به، تقدر تشتغل برضو اللي هو الهندسه الصوتيه في المونتاج. الحاجه دي يعني صدقني بتفرق معاك. ما تسجل بالمايك بتاع التليفون مباشر، الحاجه دي والله بتفرق معاك. حتى لو تجيب مثلا مايك بتاع سماعه بتاع اذن، المهم ما تسجل بالمايك بتاع التليفون. ليه؟ عشان تقدر تتحكم في شنو، في الصوت. تمام. وبس لحد هنا انتظروني الفيديو الجاي اللي هو ما حيكون شنو، وحقول لكم اول حاجه رمضان كريم وثم تفطروا على خير. فما تنسوا اعملوا لايك وشير وسبسكرايب لو كان في اليوتيوب، واعملوا متابعه في التيك توك وخيره، وعملنا اكثر من منصه. ان شاء الله نحاول انه نقدم فيديوهات الناس تستفيد منها. وبرضه ما تنسى شير الفيديو ده، انشره، احفظه، المهم اتصرف، اعمل لنا اي حاجه، ننتشر. فتحياتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.